ووب هنا الاسم العائلي بالنسبة لسي دوال. هنا دير كيفاش نقولوا باب كندا الميل ديالكم تعاودوه تكونفيرميوه. جاكسبت جو كومبرون ضروري تيليشارجيو هنا بي دي اف. اهلا وسهلا مرحبا بكم جميعا من اي بلد. الله يخليكم في اسرع ما يمكن. الناس اللي فيهم دائما الشروط كنفتحوا كاين باب اخر. كاينه واحد المقاطعه دائما كنتكلم عليها الا وهي نوفو برونزويك. هاد المقاطعه راه ناطقه بالفرنسيه وبالانجليزيه، يعني انا كنشوف الشروط راه كاين واحد ليفينمون بوغ بارتيسيبي باش تشاركوا فيه. سهل تملؤوا الاستماره في اسرع ما وقت ممكن باش تحصلوا على مكان. ولا كان لومبلويور هذاك البروفيل ديالك كي بروفيل ديالك كيهم ولا شي واحد كي سانتيريس نقولوها بالفرنسيه، يعني هذاك البروفيل ديالك لفت الانتباه ديال شي مشغل هنا في نوفو برونزويك، غادي يتصل بك ويعمل معاك الاجراءات اللازمه، يعني المقابله وفحص يعني لونتروتيان لونتروفو فيرتويال. هادشي دائما مجاني حكومي من وزاره الهجره ديال مقاطعه نوفو برونزويك. ندخلوا الموضوع. انا كنتكلم معكم نوفو برونزويك 2021 كيف كتشوفوا. Bon, maintenant, nous sommes intéressés pour savoir plus sur vous et nous invitons à se mettre un profil. فهموا معايا الله يخليكم. دائما المبدا ديالي كنطلب منكم قراو هذا الشيء الله يخليكم، ما تسرعوش باش تعرفوا اشنو. devez avoir des copies de documents suivants en format JPG ou PDF pour les télécharger. هادشي خص يعني بالنسبه للناس ناطقين بالعربيه خص يكون عندكم لي دوكيمون ديالكم PDF ولا JPG اسمحوا لي باش تيليشارجيوهم في يعني تخدموا باورديناتور بروميير شوز، ما تخدموش بتليفون بورطابل. جواز السفر ديالك، فوتوكوبي ديال جواز السفر ديالك اوبليغاتوار ضروري. راه بدينا كنرجعوا لهذا الشيء، كنا تكلمنا من حلقات منهم حتى المكتب راه كيطلبوا صوره. دابا في السي في كاينين مقاطعات الان بداوها كيطلبوا الصوره لا فوتو في السي في ديالك. وي كاين الاكثر كيقول لك وي لي نورم كنديان السي في ما فيش لا فوتو. متفق معكم حتى في كونسيبتور كيقولوا نو ما تحتاجش له، ولكن راه وقعوا دي سونجمون لان لقاو الناس مشاكل هنا في كندا ومنهم دي زومبلويا. هذا راه غوفرنمون ديال نوفو برونزويك، يعني حكوميه رسميه باغا لا فوتو باش تعرف مع من كتعامل. ان فيزا دو فوت بي يعني انك كنتي بحال دابا انت من العراق وساكن في مصر، ولا انت من سوريا وساكن في دبي، خصك تكون عندك اقامه قانونيه في البلد اللي مقيم فيها. اما الا كنتي في بلادك مغربي جزائري تونسي ليبي اي بلد موريتاني راه الجنسيه ديالك، يعني راك مقيم ليغال قانوني. هذا الشيء نبغي نقولوا به باش كنحاولوا نترجموا باش تفهموا معايا الله يخليكم. هنا les résultats de votre test linguistique obligatoire si vous avez passé un test linguistique. لا عندك اختبار اللغه سواء فرنسي او انجليزيه حطوا دخلوه في البروفيل ديالك. ما عندكش من احسن تعملوا، ما عندكش ماشي مشكل. بون غادي تاسيي حساب المهن كيف كنقول، ولكن لا عندك حطوا يعني اضيفوا اختبار اللغه سواء الفرنسيه او الانجليزيه، راه مهم وكيعطي نقاط وكيعطي ان بوا. مطابقه رابور ديفالواسيون ديبلوم، مطابقه الشواهد شاهي. لا عندك اوبليغاتوار سي، راه كاينين كونديسيون سي باش نتفاهموا الله يخليكم. شي ناس بعض المرات زافي دوموندي تيلي فارياسيون، لا عملتيها حطها. الناس ما عملوهاش ماشي مشكل، يكون مترجم ترجمه مصادق عليها معترف عليها، اما من شي تراديكتور اسيرمونتي اكريديتي بار لومباساد كنديان ولا غيرها، ولا بار لا كور ديالكم نتوما بالدوله ديالكم. راه كتكون عندكم حكيم كتسمى محلف ترجمان محلف تراديكتور اكريديتي ولا اسيرمونتي كيفاش غادي تسميوه. السي في هو هذا كوريكولوم فيتا
اوبليغاتوار، خصو يكون عندك السيرة الذاتية المهنية على الطريقة الكندية. هنا دير الصورة نو، ماشي مهم، أن ما طالبيناش، ولكن ردوا البال، راه طالبين لك لاباج فوت باسبور اكسيويل افيش فوتر فوتو اوبليغاتوار، حتى غادي يشوفوا الصورة، يعني راه عندهم الشخصية ديالك. عمل معاك لونتروفيو، يعملوا مع اكس، عرف راه اكس هو اللي غادي يدير مع الاجراءات. لا اعمم، ولكن راه شرحنا علاش ولاو كيطلبوهم. السي في ديال المدام ديالك ولا المسيو ديالك، يعني دائما يا انت الا دفعتي ولا هو دفع، وانا كنصح دائما اللي عنده المؤهلات اكثر هو اللي يتقدم كوم روكيرون برينسيبال ولا دوموندور برينسيبال، هو الاول، والاخر كوم كونجوان. ماشي ضروري، ولكن الا عندك وعنده حتى ديبلومات ولا هو عنده ديبلومات كيعاون، ما عندكش سي با غراف، يعني سي با اوبليغاتوار. هنا قال لك ملي غادي يجيكم ان كوريال كونفيرمون que nous avons bien reçu votre information. غيجيك ان كوريال accusé de réception، حنا كنسميوها. Seules les personnes choisies recevront une invitation à participer. يعني بحال ديستيناسيون كندا اللي فيهم الشروط وفيهم عندهم ان بروفيل recevable admissible، يعني فيه كاين واحد بوتونسيال انه ممكن يحصل على عمل ولا عقد، هو هذا بوتونسيال، غادي يتوصلوا بدعوة للحضور فيرتويال بالنسبة للدول العربية على النت، ماشي بريزونسيال، على النت يعني عن طريق الانترنت. ما كاين حتى شي ضمانة انك راك غادي تاخذ انفيتاسيون ولا تسجلتي. هادشي بغيتو شي معلومات اكثر، ها هو السيت الويب سايت ديالهم، سيت ويب ديال غوفرنمون نوفو برونزويك اللي كنتكلم معاكم اسرع ما يمكن. بحال هاد الامور هادي وي بروميير اريفي بروميير سيرفي كيكونوا البلايص قلال. برينون كمثال، سمحوا لي، برينون، الاسم العائلي بالنسبه لسي دوال. هنا دير كيفاش نقولوا باب كندا، الميل ديالكم تعاودوه تكونفيرميوه، جاكسبت، جو كومبرون، ضروري تيليشارجيو هنا بي دي اف، هادشي اللي تكلمنا عليه، تكليكي عليها هي غادي ديني نو انا مبغاش تيليشارجي ليا اوتوريزيد غوفرمنت، ما غاديش تعطيني. هادي الا بغيتي تعرفوا كيفاش نقولوا ليها à communiquer avec le renseignement requis de la présente. بون باش تعرفوا ان راه كتعطيو كيفاش نقولوا ليها لوتوريزاسيون، يعني ترخيص الغوفرنمون ديال نوفو برونزويك انها كتشارك هذيك المعلومات ديالك مع المشغلين ومع لي زومبلويور ومع الشركات. اش كنقول لكم، راه لي رونسيمون بيرسونيل، راه هنا كاين قانون كيحمي هاد لي رونسيمون بيرسونيل ديال اي واحد، وكاين شي حاجه ماشي غادي نقول مقدسه، ولكن خطيره ومهمه، راه ماشي تجي وتشارك المعلومات وتعطيها، يعني كتوافق، سينون ما وافقتيش ما غاديش يعطيوها. سويفون، هنا ما غاديش، غادي ندير سويفون سي سور ما غاديش تعطيني، لان كيف كتشوفوا هنا ما عملتش كلشي الاجراءات. كتعرفوا المبدا ديالي، خصكم نتوما تكملوا هادشي، وهادشي راه حكومي، نتوما اللي غادي تعملوها باش تكملوا اجراءات، لان سيرمون غادي يطلبوا لكم كيفاش نقولوا تعمر اونجسترومون اون كور. حدي غادي نوقف هنا، شوفوا هنا غادي يطلب لكم كلشي، كتشوفوا ايطوال، يعني هنا غادي يدير تقييم ايفالياسيون ديالكم، اللغه وكلشي، ليديكاسيون. شنو السؤال هنا؟ بنوتي لوبتينيزاسيون افي فو اوبتوني ان ديبلوم ديتيد سكوندير ولا ليكيفالون، سي سور يعني ثانوي ما فوق. وي كلي فوت بلو، شنو عندك؟ ديبلوم يونيفرسيتير، سيرتيفيكا دو ميتي، شوفوا نتوما اش عندكم. كلي فوت دومين ديتود، شنو؟ لا بيولوجي، لا شيمي، لا ميكانيك، لا كويزين، شوفوا نتوما. افي فو اوبتوني ايفالياسيون ديبلوم، هي هذه مطابقه، كانت عندك دير وي، ما كانش عندك دير نو. تيليشارجي كوبي دو فوتر رابور، هنا غادي يطلب لك وي سيليكسيون فيشي، وغادي تمشي تجبدو لان ديجا يكون سوفغاردي عندك. اكسبيريونس دو طرافاي، شنو عندك في هادشي كله، وتكتب واحد كيلكو باراغراف، كيلكو فراز على ليكسبيريونس ديالك وداكشي اش كتعمل، شنو لي طاش. دائما il faut se vendre mais il faut pas se vanter. بيع راسك، لمح الصوره،
بإيجابيات وداك الشيء، ولكن لا تبالغ، وقل الحقيقة بالعربية. هذا راه هو من المبادئ اللي خصكم تعرفوها معنا. faut se vendre mais pas se vanter. ما ديروش ما تكتروش ولكن قولوا الواقع. تيليشارجي فوتر سي في. هنا غادي تمشي دائما كيف كنقول لكم خصك تمشي شوف فين حاط السي في ديالك انت، فين حاطو وتجبدو، يعني يكون عندك في درايف ولا يكون عندك في لا كلي، ولا شوف انت فين مسوفغارديه وتجبدو تحطو جو كومبرون سويفون وتمشي. هذا مهم. هاد نوفو برونزويك اللي فيه الشروط غادي يصيفطوا لي انفيتاسيون باش يحضر. صيفطوك انفيتاسيون يعني راك عندك ان بروفيل سوليسيتي، يعني كاين فيه بون ان بوتونسييل pour décrocher ولا décrocher un emploi ولا une offre d'emploi. هادشي اللي غادي نقول لكم في اسرع ما يمكن، مجاني حكومي نوفو برونزويك. كنتمنى لكم التوفيق. ما تنساوش تشاركوا هذا الفيديو، الناس يستافدوا. ما تنساوناش بلايك. الى اللقاء. هادشي نتكلم